السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رجعت باش نعمل معاكم الزرير التونسي نتاع النفاس ولا من غير نفاس، راهو يتكل خاطر صحي، فاكهة صافية، بنين. مش بالضرورة قبل نعملوه كان النفاس، توا اللي في مقدوره ينجم يعملو. انا بس سبق وبديت نرحي سيف الفاكهة خاطر هذه باش ما تسخنيش، عندي هذه صغيرة حتى نشري واحدة كبيرة ترحي لي بالقدا. عندي 200 غرام noisettes محمرين بالقدا، وعندي 200 غرام جلجلان كيف كيف محمرين. تبدو في عقلكم بشوية بشويه، تنقص في الغاز على الاخر. هذه حبيت juste نوريكم ال noisettes، هذه راهي نيه، اما هذوما 200 غرام كملت رحيتهم، c'est bon. وهذا الجلجلان راني نرحي فيه 200 غرام، وعملت قبل 400، حبيت نزيد شوية خاطر جاوني شويه، خاطر بنتي ولدت، حبيت نعمل لها هذوما باش نحط لها هذوما في البيبزات مزيانين، تفرقهم كيف يجيك حد هكا تفرقهم في النفاس. شوفوا محلاهم هذا نتاعهم. احنا زدنا عليهم مغرفه كيف هكا باش نحطهم، تو نوريكم كيفاش باش نعبيهم يجوا محلاهم كيف هكا المغرفه معاهم ك petit cadeau، كيف يجيك واحد يبارك تعطيه. تو نوريكم لكم حاضرين. وعملت pistache باش نعمل شوية اللوطه المكسر noisettes وجلجلان، وباش نزينو بال pistache. ال pistache راهو طيارة وعندي في القناه، راهو بنين بنين بنين، طري يهبل. شوفوا كيفاش، شوفوا طري وما فيش ولا زيت لا حتى شيء، موش مزيت. شوفوا ساهل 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 وبنين بنين، pistache صافي. هاوكا شفتوا كيفاش طري مزيان على الاخر. باش نزين بيه عملته déjà موجود عندكم في القناه، وهذا باش نسجلو خاطر ما عملتوش. حسيلو باش نبدا تو نحي هذوما خاطر هذوما ني، حبيت نجي نوريكم ال 200 غرام ها هما، وهذوما 200 غرام باش نكمل نرحي معاكم، déjà عندي موجود لهنا. نحي هذوما ما نستحقهمش، وعليهم 150 غرام عسل حر، وعليهم 40 غرام زبدة beurre noisette اللي تحطوها على الغاز وتخلوا تنقصوا فيها على الاخر لين يتنحى منها الحليب نتاعها، تولي زيت صافي، زبدة صافية هيك. هذيك تاخذ كل لون هذاك راهي تعطيها بنه ونكهه مزيانه على الاخر. قلنا 150 عسل، 40 غرام، ما تحطوش 40 غرام، حطوا اكثر à peu près. نسيت قديش حطيت، يفضل مش مشكله، ما يجرالو شيء، تنجم تعملوا في اي حاجه. اعملوا اكثر باش تتحصلوا على 40 غرام. باهي، هذوك وحدهم. وهنا نرحي في الجلجلان، ال noisettes رحيت ça y est. الجلجلان ها هو كيف يوصل للمرحلة هذيا نعمل له نكتة صغيرة زيت زيتونه باش يولي لي كيف هكا، باش تولي لي pâte، خاطر يبقى شايح هكا. hop hop hop، صبيت شويه، مش مشكله، تو نزيد نصبوا شويه، تو نزيد من هذا ما نعمل شيء، ونبدا نرحي ونرجع خاطر تعمل الحس. شوفوا نرحي فيه وريتو صبيت الزيت presque مغرفه وشوية وباقي شايح، ريتو خاطر ما يخرجش الزيت نتاعو فيسع الجلجلان، مش كيما ال noisettes. quand même ال noisettes حطيت لها تشيشه باش تجيني طرية كيف هكا، حطيت شويه، ها حطيت شوية هذيك زيتها راهو خرج، ما نعملت شوية برك، اما راه ما يعمل شيء. ريتو هاني نزيد نرحي، وريتكم كيفاش الزيت اللي صبيته وباقي ما خرجتش الزيت نتاعها. نرحي باش تشيش خاطر تسخن لي هاكا، غير بدات تصيب توا باش تبدا تخرج في الزيت، و même temps ترطاب معانا باش ما يجيش الزرير نتاعنا احرش، راهو كيف يجي رطب يجي مزيان. كمل نرحي. ها هاكا ça y est راني نرحي ونرتاح، وراهو زدت شوية زيت وراهو ما يبانش فيه بعد الزيت خاطر الجلجلان شايح. شوف شوف كيفاش ترحاه، لازم يكون هكا، لازم رطب هكا، ما يكونش فيه تفش ولا كعب ولا. شوفوا محلاه. نكمل هذوما، نكمل نرحي، نفرغ هذوما. راهو يحط خيرات ربي 200 غرام يحطوا، يعني اللي يحب شاهي شهوة، يحب يعمل شي، يحب الزرير وشاهيه، 200 غرام كافيين. 200 غرام جلجلان و200 غرام noisettes، نجموا تعوضوهم اللي ما عندوش noisettes يعمل باللوز زاده، نفس المقادير زاده باللوز بنين برشا. كيف كيف نحمرو بقشورو ونحطوه. باش نكمل الكماله نتاع 200 غرام تاعي ها هما. هاكا كيفاش ترحى، شوفوا كيفاش ترحى، مصلي على النبي. شوفوا راهو بنين بنين مجرب بنين طيارة من الاخر. شوفوا هذا الجلجلان برك، هذه ال noisettes. نكملوا نرحوا هذوما ونبدو عاد باش نطيبوه فوق الغاز. Déjà انا عامله، تو نوريكم باش نخلطوا كلها مع بعض، باش يولي كلها مع بعض، باش نعدي قلت لكم البيبزات خاطر جاوني حسيتهم شوي. كمل ونرجعوا باش نطيب. توا باش نعبيهم في الكسرون هكا الرخمش، باش نحطهم فوق الغاز يطيبوا ياخذوا غلوه، juste يبداو يبقبقوا هكا. هو العسل 150 غرام voilà. كمل كل لحظة نرجع. كملت صبيت العسل وباش نحط الزبدة. انا راني مصفيتها زبدة صافية، يعني زبدة ما فيهاش الحليب بالكل بالكل. نقصوا في الغاز على الاخر. توا باش نهز الغاز ونخلوه لين يبدا يبقبق معانا، ما يخلوش يتحرق. دوبلاش على الاخر، الغاز طايع على الاخر. نمشوا توا نطيبوه في الغاز. شوفوا راهو 200 غرام، شوفوا ما شاء الله، يعني 400 بين 200 غرام noisettes و 200 غرام جلجلان. تنجموا تعوضوا ال noisettes باللوز، زاد بنينه على الاخر. انا حبيت نعمل noisettes. وبالنسبة للرحيان راهو جلجلان تبدو تتبعوا بالطريف. راني انا هكا صبيته وزيد باش نتحصل يجيني رطب كيف هكا ويترحالي facilement، وراه ما يخرجش الزيت. تو تشوفوه انا مش نطيبوه. ها هو نبدا نحرك على الغاز على الاخر. شوفوا الغاز راني مطيحه فيه على الاخر بالليش فتيله، وما يجيكمش هكا الزرير اللي يجيكم يابس، يجيكم زرير معلك يهبل. شوفوا نحرك فيه بمغرفه اللوح، ما نحبش نحط الحديد. هذوما 400 غرام ما شاء الله، اللي شاهيه شهوة حتى 100 غرام. مش تهز زرير ويحبوا ويقول لك الفاكهة غالية برشا. صحيح الفاكهة غالية، mais هاوك تعملي 100 غرام جلجلان، 100 غرام noisettes. ال noisettes غالي، خذي 100 غرام لوز ونحي شهوتك. ها هايك انا عملت 40 زبدة، عملي 20 غرام زبدة. عملت 150 عسل، 75 غرام عسل. هكا كي يبدا يغلي هكا تبدا تبقبق، نطفي باش تدخل الزبدة في وسط الفاكهة. recette ناجحة ما شاء الله، من اول تجربه ننجح ليكم، وبنه بنه بنه. شوفوا هكا نحرك ونستناه يبقبق، نستناه يبدا يبقبق فيسع فيسع. يا هاو كبدا، ما تخلوش راهو يشد لكم ويتحرق من اللوطه. حركوا من اللوطه بالكدا باش ما يمرارلكمش. voilà شفتوا كيفاش ولا؟ شوفوا هاك نقصه في الغاز على الاخر، ردوا بالكم يتحرق يولي مر. دوبليش ما يبدا هاكا بدا يبقبق، قريتوه هاكا خاطر ما فيه شيء هو راه. تو باش نطفي عليه، وديما من اللوط هاكا ما شدش. هاكا الكسرونه نضيفها. باش نخليه يبرد خاطر انا باش نعبيه في les bocaux هذوما، هو وال pistache عندي هذوما باش هذه فيها dragées، خاطر احنا باش نعملوهم petit cadeau للنفاس نتاع بنتي. هذاك علاش نعبي ونوريكم كيفاش باش يجوا مزيانين على الاخر هذوما. Commandez في اي AliExpress ولا من Shein ولا موجودين هذول الحاجات كيف هناك. خليه يبرد سخون، ما نحطوش في الدبز سخون هكا وين يبرد معايا نرجع نعبي ونوريكم كيفاش. شوفوا راهو، شوف معلك يهبل وساهل، واللي عندها شهوة تنحي شهوتها. تصوروا انتم هذونا 400 غرام ما شاء الله، مش باش تاكلوهم فرد نهار، يسطع في الراس وهكا صحي. شوف محلاه محلاه. وما تنسوش بتدخلوا تفرجوا لي في ال pistache زاده، عنده برشا ما نتذكرش بالضبط، اما ارجعوا بالتوالي للقناة وعندي برشا فيديوهات حلوين وتلقوا ال pistache راهو روعه وبنين على الاخر. ما نحكي لكمش على الريحة، الريحة فاوحه فاوحه على الاخر. شوفوا لا زبدة خارجه ولا زيتك ريحت بيه ولا حتى شي. شوفوا ال texture نتاعو، القوام نتاعو مزيان على الاخر، ها ما يخرج لا زيت لا حتى شي، ها حتى يبرد من بعد نوريكم ما يخرجش الزيت بكل بكل. شوف طرف الزبدة اللي حطيتهم على 400 غرام، عملت 40 غرام. واللي يحب نتاع مناسبة يدوبلي المقادير، يعمل fois deux، كل شيء يعمل fois deux. تخليوش فوق الغاز يتحرق على الاخر، وديك ما تهزوهاش من فوق منه. ها خليه يبرد على راحته ونرجعوا باش نعبوه مع بعض. توا بعد ما برد بالقدا بالقدا، باش نحي هذيا، باش ناخذ مغرفه باش نعبي بها. ما نحكي لكمش على البنه، بنه ما نحكي لكمش على البنه. مصاب جيتو حذايا وذوقوه روعه. هاك اللي عنده مناسبة ينجم يعملوا راه في اي مناسبة، مش بالضرورة باش تعملوه في النفاس، تفرقوه حتى في طهور، في عيد ميلاد يتفرق زرير فاكهة. باش نبدا نعبي، انا زدت الدبابس خاطر باش نعبي à peu près 10 كعبات حاشا عينيكم، ومن بعد عيني ميزاني باش نعطيهم لبنتي اللي باش يجي يبارك لها، باش نزين بال pistache. راهو على فكرة حطيته في الفريجيدير. هذوما كي باش نكمل نزينهم ونركحهم ونحطهم بلاصة نظيفين في الفريجيدير. ازعموا اللي شاهي الزرير يزعم عليه. نكمل نعبي ونحط نوريكم المغرفه كيفاش باش نحط المغرفه هذوما. un petit cadeau زاد حلو مزيان على الاخر، اللي يجي للنافس يروح بحاجة في يده، ما يروحش يده فارغة. باش نعمل شطر مش اكثر من شطر، ومن بعد نحط ال pistache كزينه من فوق. نكمل ونرجع لكم. كملت هذوما، شوفوا محلاهم كيفاش زينتهم، محلاهم محلاهم. ها هما راهم يهزوا بالقدا بالقدا، الكعبة تبارك الله ما شاء الله. خليت هذوما شوية، عبيت مرة الجاية نكمل منهم ونكمل نزينهم بال pistache كيف هكا ياسر حلوين جو. وتنجموا تزينوا باي حاجة عندكم، حتى بتحطوا كعبه بندق، كعبه noisette. انا عجبني ال pistache هكا باش نزين بيه. باش نسكرهم نحط لهم المغارف. هذايا ça y est كفضل خاطر نعمل شوية، خاطر مازال عندي زاد عندي الدبابس هذوما باش نربط بيهم. هذونا ça y est شوفوا محلاهم. وين المنديله؟ الكعبة كلمت بنتي ب 1,20 € ولا بعثت لي message نقراه، ظهر لي 10. Alors وين ال message؟ 10 ب 2 euros من ال site Temu. وطبعا نحط لكم في الرابط تحت الفيديو ال site منين تكوموندو. وفما برشا حاجات واسوام، وثم ما ارخص وثم ما اغلى، وكل واحد وقديره وقدره، وكل واحد شنو يحب. Temu نحط لكم الرابط نتاعو، تدخلوا تفرجوا، مش بالضرورة باش تشروا. هذوما 10 كعبات ب 12 اورو، تطلع الكعبة ل 1,20 €. محلاهم مزيانين، احنا اخترنا هذوما عجبونا. نختار في الكعبة الخضراء باش تجيني تعطيني منظر مزيان. ديما نختار الحاجة المزيانه، حتى نص كعبه مش مشكلة، المهم. ونحي شوية ساعات، نحي هذا نخليها ما مش برشا. نكمل ونرجع باش نربطوا الخيوط ونوريكم كيفاش الكماله. وتوا بعد ما كملتهم ما شاء الله باش نحط لهم كل واحد ومغرفته. وهذيا تنجموا تكتبوا فيها date de naissance نتاع ال bébé والاسم والمغرفه un petit cadeau باش ياكلوا بيه. En général كيف يجي واحد يبارك راهو ما ياكلش، خاطر ما شاء الله تحطوا حاجات اخرين، يعني هذه يهزها ويروح بها. Voilà هذه وحدها ماهيش تابعه الدبوزه، مكومونديه وحدها، تنجموا تكتبوا ال naissance والاسم تاع ال bébé. باهي احنا باش نعملوا المغرفه نتاعنا. هكا. ما شاء الله. وتعملوا الدورة الأولى والدورة الثانية وتربطوا، ساهل. نكبس شوية هكا باش نحط على المنديلة باش ما تتحركش، باش نجم تعطيني الطوع باش نجم نربط. ماذا بيا الربطة تجي من قدام هكا مع المغرفة ومع الورقة. Voilà. وهذه الكفيفة الصغيرة محلاها. وهكا ال petit cadeau نتاع النفس نتاعنا مع ال dragées. شوفوا محلاه، شوفوا محلاها مزينهم. نحط لكم الرابط من عملت ال commande بنتي، الكل عملتها من غادي، محلاهم يجيك هكا cadeau محلاه. والمغيرفة زدناها احنا زايدة خاطر محلوة ومزيانة. شوفوا محلاه ال cadeau. وتوا باش نكملهم الكل ونحط باش نصورهم. والزرير كملته وحضرته في الدبيبزات كيف هكا. هذايا les petits cadeaux نتاع النافس اللي يجي بارك محلاه. شوف كيفاش حبيت نشارك معاكم هذوما كفكرة او الكل. شوفوا محلاهم. مزيانين على الاخر. وراهو ساهل على الاخر، ساهل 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 على الاخر. يحب معناها مش بالمناسبة، اما ذيك فكرة باش تراوها كيف هكا. شوف كيفاش عملتهم المغارف، احنا اضافه زدناهم باش cadeau، معناها اللي باش ياكل الزرير نتاعو ما يلوش على مغرفه، مغرفته حاضره هي موجودة. مزيانين محلاه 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 على الاخر. ان شاء الله تكون الفكرة عجبتكم والوصفه تكون surtout راهو زرير ليس بزيت ولا هو يابس وطري، يهبل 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 طري. ها هو حطيت في الفريجيدير، نزيد نوريكم. خبيت اللي بقالي ما شاء الله مازال عندي الخير. نزيد نوريكم اللي بقالي، ها هو باش تعرفوا الوصفة راهي ناجحة. حطيته في الفريجيدير، شوفوا كيفاش طري déjà في الفريجيدير هكا، معناها يشد روحه هو راه وطري، اما كيف يخرج شوية لبرا يطرى، خاطر في ال frigidaire c'est normal بارد، الدنيا سخونة ما خليوش لبرا، on sait jamais ما يفسدش. mais هذايا تاع ال pistache كيف كيف. شوفوا تاع ال pistache، شوف شفت كيفاش طري هكا. خبيتهم في الحكوك، وهذونا زاده باش ندخلهم الفريجيدير باش ما يفسدوليش، وباش نهزهم عند بنتي خاطر هي بنتي والده اللي يجي يبارك لها. ان شاء الله كلكم فرحين وربي يفرح الناس كل، وربي ان شاء الله يعطيكم ما تتمنوا. وان شاء الله الفيديو هذا يطلع، اعملوا له like و les commentaires باش يطلع لي الفيديو هذايا ان شاء الله يطلع بالكدا. الفيديوهات الاخرين شوية، mais انا نشارك معاكم الفكرة ونشارك معاكم ال recette، حاجة مزيانه. وما بقى لي كان نقول لكم الى اللقاء في فيديو جديد، وبسلامه.